حياكم الله زبائن مجمع الأسطورة. طبعا اليوم نشرح لكم هذا الشرح البسيط بعض مشاكل تواجه الزبائن. من شغل الجهاز راح يطلع لك ما يدخل على قائمة الألعاب، تطلع هاي الكتابة بالياباني memory مشكل، كل شيء جاهز، يطلع لك هاي الكتابة. هاي يعني انه ال memory ما مشكلة بالشكل الصحيح، فانت تدخل على اول وحدة تضغط X او دائرة حسب النظام. هسه X، تضغط X على اول وحدة راح تطلع لك انه ماكو memory. تركب ال memory بالشكل الصحيح، طلعت لك. مرات تحركه يمنى يسرى، من طلع لك هنا شكل ال memory طفي الجهاز وشغله، اشتغل عندك وكل شيء تمام.